ايدك من جيبك، طلع ايدك، قلت لك طلع ايدك. اكو واحد. قل لي يا حلو منين الله جابك؟ جابك. هذا. يا هلا بيك. ايش عندك اليوم مواهب وهاي؟ شو كأنك شو اسمه معلق والله موهبتي اغني غناء. شو مبين عليك يعني ماخذ راحتك. انا خريج فنون جميلة قسم غناء وعزف. يعني انا ما سالتك انت ليش كأنك معلق وتقرا هذا كتاب اللامبالاة وما ادري شو، مو قدامك لجنة، احنا لجنة وش اسمه برنامج عالمي، يعني انت ما تدري بي برنامج عالمي، وهاي حاطين طوبات اثنين خضراء وحمراء وانت جاي تستهزئ ونافخ روحك علينا، يعني المفروض تجي متواضع. طلع ايدك من جيبك، طلع ايدك من جيبك، طلع ايدك، قلت لك طلع ايدك. اكو واحد يجي يغني قدام لجنة حاط ايده بجيبه؟ انا مرة اجيت، اول ما اجيت حطيت تكيت هيجي، هم صيحوا علي. جيت مثلك انا كنت صغير، حطيت ايدي قام يصيحون علي، انا هم راح اعيد اصيح عليك. شيل ايدك وهسه بالله غني لنا، شو تغني لنا بالله؟ نافخ نفسك علينا وش اسمه هاي. استاذ انا مخلي ايدي ترى غير متوتر. يعني متوتر. يلا. والله غني لنا هسه عباس، شو اسمك انت؟ عباس؟ عباس. عباس، عبوسيات مو؟ ايه. ماي هير. وصوت هذا؟ عيد. My heart will stay. اطلع برا، اطلع برا. عندك شيء ثاني لو ما عندك؟ هو انا اكون مطرب لابس غترة. عندك شيء؟ احترم نفسك. عندك شيء ثاني تغني لنا؟ يوم ما قرصتني العقروبة، يوم ما قرصتني العقروبة، يوم يا يما لو شفتيها سبحان اللي مسويها، يا يما لو شفتيها سبحان اللي مسويها، ويوم ما قرصتني. والله عاشت ايدك. هو برنامج عراق. شي غنيته؟ غير حلوة. غير شي ما تقولون. حلوة حلوة، الف مبروك، الف مبروك. قرصتني العقروبة. مبروك. يوم ما قرصتني العقروبة.